بأنه وقع في حب امرأة غير مألوفة، امرأة لم تتبع الحشد يوما، لا تشغل نفسها بالمقارنة مع غيرها، ولا تشعر بالنقص إن لم تجد ما كانت تشتهيه، تسمع أكثر مما تتكلم، وإن تكلمت يا ليتها لا تسكت. امرأة حقيقية تجعلك تشعر بأنك الرجل الوحيد في العالم، أو على الأقل أكثرهم حظا.